بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن. خوتنا نبدأ لكم في واسمه تاع les trinques. les trinques خوتي، عندنا les trinques، les trinques ب150,000 فقط، زوج وعشرة من المتر وعشرين حتى زوج وعشرة هكذايا. فيه تاع زوج، فيه المهم صوالحو كاع فيه. هاو معروف هذا ال trinque خوتي 150,000. هذا وين دخلتنا السلعة هذه، غدوة إن شاء الله تصيبوها في المحل بإذن الله. هذا هذه مرحبا بكم خوتي، بارطاجيو لنا هذا ال live الله يجازيكم. فين ال noir هذا؟ ال noir ثاني، المهم كامل ب 150 كاع les couleurs. من المتر وعشرين حتى لزوج وعشرين. دخلونا هذو les jetés والشومه، هذه الكبيرة تاع السرير خوتي، دخلتنا هذه تاع السرير ب 145,000 الكبيرة. هي خوتي ب 145 هذه الكبيرة خوتي. هكذا فيها quatre couleurs، البيضة ما رجلت فيها البيضة معليش، ال beige ال noir وال gris ال blanc ثان فيها. دخلتنا هذه الشومه خوتي، الشومه دخلتنا هذيك صغيرة. هاي شومه، هاي شومه تاع 70,000، هذه 70 même لا لا ايه 70,000، 70,000. 70,000 هذه. 70 فيها و jeté. les couleurs. هاي.